العملية جرات في ظروف عادية جدا، وكان هو ما بين اللاعبين اللي تم الاختيار تاعهم في المقابلة، وحضر بحضور الطبيب تاعو اولا. هذا الطبيب الفريق كان حاضر في العملية، قدم العينة تاعو عادي بكل سهولة، عمل عادي. و dans tout ça نسمع باللي قال باللي ماشي عينه تاعو. كيفاش تم تغيير العينات وكيفاش تم الجهد اخر بلاصتو؟ محال، هذا الشيء مستحيل. donc اسمع، عندنا PV de Lausanne présence مادة محظورة دوليا، وعندنا PV اللي signé فيه هو الاخر، هذاك ال PV في la signature تاعو c'est la cocaïne، voilà، tout moins simplement c'est la cocaïne، c'est la cocaïne، خلاص، c'est bon. على بالهم كاع. احنا مع ال dimanche نستقبلوه في سي نقول له كيف ال résultat، هو يجيب ادلة باللي ماشي هو ولا هو، هذيك حاجة اخرى بينه وبين براسو.